السلام عليكم ورحمة الله اخوان، صافا كلشي بخير؟ اخوات كلشي مزيان؟ تكونوا دوزتوا رمضان مزيان كلشي بخير مع العائلات ديالكم. دونك اليوم قلت غادي نهضروا على واحد الموضوع. كان شي واحد في الاخوان في لي كومونتير هضر لي على لا جيستيون ديال ستريس. و ايفيكتيفمون ستريس سي كيك شوز اللي كيعانيو منه بزاف ديال الاخوان والاخوات في لا جيستيون دو طون. الا عقلتو راه كنت هضرت على اوبتيميزاسيون ديال الوقت اكسيتيرا. كاين واحد الفيديو دايوغ لا ليست راه غادي تبان لكم لا ليست الفوق، تقدروا تشوفوا لي فيديو اللي كاينين. المهم الفرق ما بين كونط اون بارل دو ستريس، لو ستريس او ترافاي هو ملي كيكون امون افيا دونك سولون مون اكسبيريونس انايا بيرسونيل واللي بارطاجينا مع لي فورماتور لي كوتش و لي كوليغ. سي كو ملي تيوقع اون اكوميلاسيون دو سوجي في الراس، داكوغ، تكون نتايا ديما عندك بزاف ديال لي سوجي اون ميم طون، بزاف ديال لي زاتوندو وماكيميلين لك في راسك، وتيبدا داكشي تيدور في الراس. لا هادي خاص هذا تيتسناني، هادي خصني نجاوب على هادي، عندي واحد اوديت لا لو موا بروشان، عندي هادي كذا كذا. تما تيوقع لك ستريس. وهادشي راه تنهضر غير في الدومين، هادشي راه الخدمه، لان انت راه ماشي غير خدام وصافي، لان عندك خدام، عندك اون في بيرسونيل وسي حاله عائليه، يعني حتى هي فيها دي زاكسيون خصهم يداروا. يعني كيعيطوا لك مريض الدار، عيط لك ولدك خاص هذا خاص. دونك تو سا سي اكوميلاسيون دو شوز اي داكسيون اي دو سوجي دون لا تيت اللي انت tu es demandé à les solder, d'accord. دونك كيتستريس الواحد لان تيولي ما تيعرفش شنو هما لا بريوريتي 1 2 3 اكسيتيرا. دونك اون بارتي دو لا سوليسيون هنايا هو انه il faut prioriser. خصك تقول اشنو هي لا بريوريتي 0، شنو هي لا بريوريتي 1 ainsi de suite. بروفيسيونيل بيرسونيل. دوزيام سوليسيون هي انه il faut écrire، ne pas laisser داكشي في الراس، ما تخليش داكشي في راسك اكسيتيرا. دايوغ هاد القضيه راه علمتها حتى بزاف ديال الاصدقاء وفي الدار نيت مع لا فامي، ونا بارطاجي سي سوليسيون بزاف ديال لي سوجي، انه تتكتب هذاك الشيء، هادي خصني ندير هادي خصني ندير هادي، هادي سا با اتوندر لو موا بروشان، هادي اللي خصها دير السيمانه الجايه. تو ليست تيولي داكشي اوليو باش يبقى مشخشخ لك راسك، تيولي تيبان لك مكتوب في ورقه ولا دون ان كايي نيميروتي كيما قلت لكم في واحد لا سوليسيون، واحد الفيديو اخر، انك تنيميروتي داكشي جوسكا سكو تي فو 100 120 وانت غادي. من بعد كتولي كتكوشي هادي درتها، هادي ما درتهاش، هادي باقا ليا، هادي ما باقاش ليا اكسيتيرا. وهاد العمليه هادي ملي كتولي كديرها كتولي داخله لك في لي مارس ديالك، كتدخل في لي زابيتود. يعني كديرها المره الاولى، المره الثانيه، المره الثالثه، كتدخل في لي زابيتود، تتولي عندك عاده، وكتولي اي حاجه بغيتي ديرها كتكتبها، كتقول غنكتبها، غنبلانيفي ليها، غنخطط ليها، غندير لها لا رياليزاسيون ديالها بلي مويان بلي نيسيسيتي ديالها، تو ميزور لي ريزولتا. اي كوم سا هذاك ستريس ما تيبقاش. انا ما كنهضرش على ستريس اللي هو اون مالادي، اللي شي واحد كيعاني من اون مالادي ديال ستريس ولا هذا ديال شي سبب عضوي ولا ديال شي سبب نفسي. لا، انا كنهضر على ستريس lié au travail, aux conditions de travail اللي حنا كنعيشوهم، ولا aux conditions de vie au quotidien. هذا هو ستريس اللي كنهضر عليه. دونك باش ديري ستريس وباش تحكم فيه، ما تخليش الامور تبقى لك في راسك. دونك كتبها، ليستي، عرف بريوريتي 1 بريوريتي 2 انسي دو سويت، بلانيفي، وبدا تخدم، وبدا تميزوري لا رياليزاسيون، لان هذيك كتعطيك لا ساتيسفاكسيون. ودير قول ميرسي لراسك ملي دير اون رياليزاسيون في لا سيمين ولا ان بيلون ديال لا سيمين. دونك لا تروازيام شوز هي انت خصك تولي تتعرف دير ليفاليواسيون وتشكر راسك، تقول برافو جي بو رياليزي سا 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 سا. ملي كدوز شهر، شهرين، عام، عامين، دير ان بيلون، ريح مع راسك وقول وي جي بو رياليزي سا. شحال درت؟ ماشي تقول ما درت والو، تا عامين داز ولا عام ولا شهر داز ما درت شي حاجه. لا، جي بو فيغ هاد لاكسيون، هاد لاكسيون، هاد وهاد، درت هاد لي سوجي، تريتيت هادي، سولديت هادي، برافو برافو برافو. وهنا كتولي عندك ثقه في النفس، تدخل داكشي في لي زابيتود، تيولي ان كومبورتمون. بحال كيما دابا انا سايق وكنهضر، تيولي في لانكونسيون ديالك ان كومبورتمون اللي كديرو نتايا اوتوماتيكمون انت خدام به.
هذا هو، هذه هي لا بروبوزيسيون. وكيفاش ديري ستريس بواحد الطريقه اللي سلسه، ولكن الفو لا براتيك. لا سوليسيون هي انك تبراتيكيها ما تحبش. يعني لا، ملي كتبراتيكي الحاجه السيمانه الاولى السيمانه الثالثه كتولي ديرها، كتولي داخله لك في الدم، وباش دوز لحاجه اخرى، لان ما يمكنش تعلم حوايج اخرين الا ما. السر هو انك تعلم بحال في القرايه اللي كنا كنقراو، كنديروا الكور تيوري، كندوزو للطرافو ديريجي، طرافو براتيك. ابخي تيقول لك اوكي اون فا كونترولي لا كونيسونس، صافي من بعد تيطلقك البروف، صافي تعلم ولا صافي تولي عندك ديكستيريتي في هاد المساله هادي. هذا هو السوجي ديال اليوم. شكرا لمتتبعي القناه، نتمنى نكملوا مازال في هذه المسيره ان شاء الله، ومازال كاين الجديد، بزاف د المواضيع. الدراري كيتفاعلوا، تيخليو لي كومونتير، تيقولوا لي شنو هما لي سوجي اللي خصنا نهضروا عليهم. ملي كيكون شي سوجي هكا اللي نقدروا نبارطاجيو هكا فيربالمون مزيان، ملي كيكون شي سوجي اللي خصو الكتابه راه كنكتبوا في نديروا طابلو نشرحوا، نعطيو دي شيما اللي كيشرحوا لو سوجي مزيان. وحنا اون فا كونتينيي دون سو سونس ان شاء الله، ونتمنوا التوفيق للجميع. الى اللقاء، فيديو قادم ان شاء الله.